6 علامات إن السعال المستمر ممكن يكون رسالة تحذيرية من جسمك بيقول لك عايزين نزور الطبيب في أقرب وقت. الكحة ممكن تكون أمر عادي يجي بعد دور برد أو بعد التعرض لروائح نفاذة، ودي بيبقى أمر عادي وبيروح بسرعة. لكن لو استمر بيكون في علامات تحذيرية لازم ننتبه ليها. أول حاجة إن الكحة طولت أكتر من 3 أسابيع، الكحة معاها ضيق في التنفس أو صفير في الصدر، الكحة بتيجي في الليل وتعمل لك إزعاج في النوم أو عاملة لك إزعاج في شغلك وحياتك بالنهار، الكحة معاها ألم في الصدر، الكحة معاها فقدان شهية ونقص في الوزن وحرارة متكررة، الكحة معاها دم ولو نقطة واحدة. لو في واحدة من العلامات دي لازم تزور الطبيب في أقرب وقت، لأن ساعتها بيبقى في رسالة من جسمك بتقول لك انتبه، يجب الفحص.